الثور وشهر 11 2024 وشهر الشمس موجودة في برج العقرب، بيتك السابع، بيت الشراكات وبيت العلاقات يا برج الثور. أهلا وسهلا برجوع علاقاتك الماضية، أهلا وسهلا بعد فترة كانت عندك يا برج الثور أنت كنت فيها عندك عصبية وحالة، أو كنت في فترة فارقة في حياتك لاختيار قرار أنت كان لازم تاخده وما كنتش عارف تاخده ازاي يا برج الثور. هتاخد القرار ده خلال هذا الشهر وهيكون قرار في صالحك، واعتقد ان هو قرار شراكة او قرار ليه علاقة ببيع او ليه علاقة بميراث، في حاجة انت كنت محتار تاخد قرار فيها خلال الشهر الماضي، وخلال الشهر ده بإذن الله شهر 11 تاخد فيه القرار. برج الثور علاقاتك انت بوظتها شوية الفترة اللي فاتت بعصبيتك، ما كنتش عارف تاخد قرارات صحيحة، دخلت نفسك في علاقات ما كانتش بتاعتك، انت ما كنتش المفروض تخشها، لكن انت بتلحق نفسك بسرعة من الابراج انت الذكية اللي بتعرف تلحق نفسها بسرعة. عندك علاقات كتير، يمكن انا عارفة ان في منكم كتير وقف على انفصالات الشهر اللي فات، وفي منكم ناس وقفت على ترك اللي بنازلها، في ناس منكم انهت حاجات كتير كانت، لكن دي كانت علاقات هشة. الشهر ده شهر 11 هو شهر العلاقات وشهر شراكات جديدة في العمل، في يمكن يكون كمان تلاقوا شريك حياتكم في أبراج الشهر ده هي عرايس أو عرسان زي ما بنقول، لكن انت يا برج الثور مش منهم. الحقيقة انت مش عروسة الشهر ده، لكن انت هتكون عروس ان شاء الله بإذن الله يمكن خلال شهرين، يعني ممكن جدا على الآخر 12 بإذن الله يا برج الجدي تلاقي نصك التاني، أنا أسفة يا برج الثور، تلاقي نصك التاني، تبقى الحياة معاك أهون، تبقى الحياة معاك كويسة. برج الثور أنا عارفة إن أنت بوظت حاجات كتيرة الفترة اللي فاتت، كانت فترة ممكن تكون فيها ديون، كانت فترة ممكن يكون كان فيها قلق، كان فيها وجع، كان فيها ألم، لكن خلال إن شاء الله بإذن الله الفترة القادمة هتكون، أو خلال هذا الشهر هتكون الدنيا هادية معاك جدا، خصوصا بوجود الشمس في برج العقرب المائي، برج صديق ليك، برج بيدعمك جدا جدا. بيتك السابع هو بيت تحقيق بيت العلاقات وبيت الشراكات، حتى مع وجود عطارد فيه، فانت ان شاء الله باذن الله عندك توليفه كده حلوه مديالك دعم حلو قوي قوي، خصوصا انه كمان الجوزاء فيها الكوكب المشتري هو في تراجع دلوقتي، لكن هو التراجع ده مش مؤثر عليك الفتره دي خالص، بالعكس انت ممكن يكون عندك قبض فلوس يا برج الثور، ممكن يكون عندك مصاريف بزياده، خلي بالك من حالك. في كل الاحوال لو انت بتصرف اكتر من دخلك فخلي بالك من نفسك، لكن الارجح بالنسبه لي ان انت الشهر ده هيكون عندك شراكات جديده هينتج عنها توقيع العقود، او هينتج عنها ان انت تبتدي تعمل حاجات جديده توصلك للنجاح اكتر بكتير مما كنت تتوقع. في منكم ناس هتلتقي بحبيب او هتلتقي بالشريك بعد فتره طويله وما كانوش شايفين بعض، يعني الناس اللي منكم مستنيين رجوع ناس من السفر، او الناس اللي منكم مستنيين رجوع ناس من بعيد، فان شاء الله باذن الله هيقربوا منكم وهيرجعوا تاني يكونوا موجودين في حياتكم وينوروا لكم حياتكم ان شاء الله يا برج الثور. برج الثور الشهر ده من الاشهر الحلوه جدا جدا لغايه يوم 22. يوم 22 بعدها الشمس هتنتقل من برج العقرب هتروح على برج القوس، بيتك السادس، فخلي بالك لأنه برج القوس بيعمل حاجة اسمها تربيع فلكي معاك. تربيع فلكي يعني انت بتبقى تحت المجهر، بترجع تاني تتحط تحت ضغط، بترجع تاني يبقى عندك مشاكل. الفترة دي الناس اللي منكم بينظر ليها قضايا في المحاكم، الناس اللي منكم معمول لها محاضر، الناس اللي منكم معمول لها او هم رايحين يعملوا قضية، او هم رايحين يعملوا محضر لحد، او هم رايحين يعملوا حاجه قضائيه، عندكم انتصار لغايه يوم 22 11. من بعد 22 11 انا بنصحك بلاش تعمل كل ده، لان اي حاجه هتحصل مش هتكون في صالحك، هتكون ضدك كليا، فخلي بالك من نفسك يا برج الثور. الشهر ده شهر سعيد، شهر هادئ، مرور الكرام، حاول ان انت تبتدي فيه اي حاجه جديده انت نفسك فيها، حاول ان انت لو انت كنت بتدور على شراكه، بتدور على فرصه سفر، بتدور على شراء حاجه جديده، توكل على الله وحاول ان انت تسعى فيها بدءا من الشهر ده، علشان ان شاء الله باذن الله تنالها خلال الشهر القادم او اللي بعده واللي بعده، لان احنا من يوم 25 11 انا مش بفضل ان احنا نبتدي لاي حاجه جديده على الاطلاق، انا بقول لا نخلي بالنا جدا جدا من اي حاجه احنا هنمسى عليها،
اي حاجه احنا هندور عليها نخلي بالنا جدا منها، لانه فعلا هتكون فتره صعبه، هتكون فتره غير هادئه بالمره علينا كلنا، هتكون فتره فيها تعب، هيكون فتره فيها ارق، هيكون فتره مؤلمه على الناس كلها عالميا وفرديا. فبلاش ندخل في الحته دي. برج الثور انت من الابراج القويه اللي بتعرف تصمد، انت من الناس الحلوه، بس حاول ان انت تهدأ شويه من عصبيتك المفرطه. عندك مصالحات حلوة يا برج الثور، استفيد منها وحاول ان انت تكسب وقت وتدخل فيها بسرعة جدا. اصحاب برج الثور من 25/11 ما بفضلش ان احنا نعمل اي حاجة جديدة. عندنا يوم 11/11 انتقال لكوكب الزهرة من برج القوس الى برج الجدي، البرج الداعم ليك، البرج اللي هيديلك دعم كبير جدا جدا. فانت من يوم 11 لغاية يوم 22/11 عندك فترة ذهبية يا برج الثور، حاول تستفيد منها قدر الامكان، لانها فعلا هتكون فترة ذهبية لن تتكرر الا بعد يوم 22/12. كان معاكم سارة فودة، خبيرة الفلك والتارو والابراج، وبتمنى لكم يوم سعيد وشهر سعيد مليء بالبركة والخير والسعادة. سلام عليكم.